كيف ما شفتها؟ شبك شو قصتك؟ عم اقول لك ما شفتها. هلا هي طلعت متضايقة، يمكن هي ما بدها اياك تشوفها بهالحالة. وليش متضايقة؟ انت شو سويت للبنت؟ شو بدك يعني ساوي لها يعني؟ البنت متضايقة وشو بدك تساوي لها؟ على القليلة عرف وين راحت بهالليل. شو بيعرفني وين راحت أنا؟ شايفني أمها؟ بنت واعية وأكيد بتعرف شو عم تعمل، وما دام طلعت بهالطريقة معناتها بدها تضل لحالها. تعا خلصني امشي، خلينا ندور عليها بركي صاير لها شيء. شو ما بدك تروح معي؟ خلص امشي انت، أنا ما بدي اروح معك، امشي. يا الله، عن جد منيح اللي أمنوني أنا عليها. كان ضربك. شو اللي صار؟ كأنك كنتي شاردة. لو ما شارلوك نبهني كنتي صرتي تحت السيارة. شارلوك؟ بعرفك شريكي. وأنت سوبرمان اللي أنقذني؟ أنا بخدمتك. أنت منيحة؟ ممتازة، وكنت رح موت من فرحتي من شوي. يا ترى مين بيكون هذا اللي ما عنده ذوق ومزعلك منه؟ شو عرفك في حدا مزعلني؟ أنا بسمع كتير منيح وبشوف، وشارلوك عنده حاسة شم قوية. أنا ليش واقفة وعم حاكي حدا غريب بالطريق وبنص الليل؟ ليش برأيك؟ شكراً لأنك أنقذت لي حياتي. ولو هذا واجبي. شو رأيك شريك؟ تصبح على خير شارلوك. خلص فيني كمل الطريق لحالي شارلوك. ممكن تحكي شي ليتركني امشي؟ والله ما بقدر. يعني رايح معي ليكون؟ هذا شي بخصه. صحيح هو شريكي بس ما بقدر حدد له تحركاته. إذا بدك تخلصي منه خدي تاكسي وانتهى الموضوع. يا ربي ليش ما بيطلع بطريقي واحد طبيعي وعنده عقل ولو مرة بس؟ تاكسي. شارلوك يلا لعند شريكك لأنه هالمرة أنت يلي رح تندعس. هلأ كل شي تمام، يلا خلينا نروح على البيت. الحقني. وهي الدواء يا أحلى عزت بيك، مسيك إن شاء الله بالهنا والشفا. أنور دخيل عينك بكفي، ما تضل تقلد حاكيو رح ينفجر راسي. قضولي كل الليل وهن عم يحاكوا بعض بهالطريقة. أنا ما عم أفهم شو هالبشر وكيف بيقدروا يتمايعوا هالقد. داليا دلكي لي شوي هالمنطقة بلكي بخف هالوجع. دلك لك هون يا روح قلبي. الله شو؟ كأنه الأم وابنها عم يغيظوني بهالحكي قصداً. يا خوفي تكونوا حبيتوا هالجماعة عن جد. خلصوني بقى. اسمع عزت، بغض النظر عن كل شيء، مرام مقارنة بعائلتها بنت كتير طيوبة، ويمكن بطيبتها تقدر تدخل الدفى لقلب ابنك اللي مثل البراد. الله يسترنا. إذا عجبنا ولا ما عجبنا أسلوب كلامهم، نحن رح نصير قرايبين بالأيام اللي جاي، وأكيد رح نتحمل كرمال حفيدنا، ما هيك؟ نحن ما فكرنا بهذا الشيء خير، يعني تخيلوا إنه ابن أخي يطلع ما بيشبهنا بنوع، وتكون جيناته من هالعيلة البايخة والمايعة. جدو حبيبي، جدو خدني معك مشوار، الله يخليك يا جدو. قوم من هون. فورت لي دمي. مراد؟ شو صار لك يا حبيب ستك؟ يا قلبي انت. تعبت كثير تيتا، تعبت كثير وما عاد اتحمل. ابكي يا حبيب قلبي، فش خلقك يا روحي، أنا معك يا عيون ستك، فضفض لي وارتاح يا عمري انت. أمي؟ ايه أمك، أمك يلي عم تمشي المي من تحت رجليها. خير إن شاء الله، شو صاير؟ شو في خالة أمينة؟ وين كنتي لهلا يا بنت؟ شو كنتي عم تعملي برات البيت لهذا الوقت المتأخر؟ احكي، بدك تجيبي لي الجلطة لقلبي انتي؟ لك بدك تموتيني قبل أواني؟ أصلاً بتصرفاتك وكلامك انتي اللي رح تجيبي لي الجلطة، خنقتيني، اتركيني بحالي، اتركيني بحالي خلص. Aşk laftan anlamaz.